اتكلمنا في الأجزاء اللي فاتت عن البافر اوفر فلو معناه وطريقة اختباره، وجبنا برنامج مصاب بالبافر اوفر فلو، وابتدينا نبعت له بيانات بشكل كبير، وابتدينا نشوف البيانات دي بتروح فين في الميموري عن طريق الديباجر، وحددنا الأماكن المهمة في الميموري في الميموري، وشوفنا فايدة كل مكان من دول ايه. دلوقتي عايزين ناخد الثغرة دي، البافر اوفر فلو، نبتدي نشتغل عليه علشان نحولها لاكسبلويت، نحولها لبرنامج يسمح لنا نخترق الجهاز ونخترق اي جهاز عليه البافر اوفر فلو. فهنحتاج سكريبت صغير، وزي ما قلت لكم احنا ما بنحتاجش نتعلم لغات برمجة في الكورس ده، لكن السكريبت سهل فهمه، واحنا لو قرينا شوية في لغة البايثون بتساعدنا كتير في ان احنا نعمل سيناريوهات مختلفة. لكن ستيل السكريبت ده انا هعمل له شيرنج، وتقدروا تستخدموه لأي برنامج فيه بافر اوفر فلو، تقدروا تعدلوا فيه بحيث يتناسب مع البرنامج. فاللي بنتكلم فيه الحين ده يعني ممكن تعميمه بعد كده. السكريبت اسمه سمبل، سوري اسمه فيرست. ف خلينا نشوف جواه ايه ونحاول نفهم محتوياته. هو اللي هيعمل له سكريبت هو اللي احنا عملناه برنامج السباكر، اسف الفازر. فمش هيعمل يعني مجرد بس هنخليه في برنامج بدل ما كنا بنعمله بكوماند. فالفايل اسمه فيرست نانو فيرست دوت بي واي. وزي ما انتم شايفين انه البرنامج او السكريبت ما فيهوش غير مجموعه من الاوامر. تمام. الجزء الاولاني والتاني ده تعريفات، الجزء التالت ده هو المهم، الصفحه التالته، انه بيعرف حاجه اسمها بفر. يعني بيعمل فاريبل اسمه بفر موجود فيه 2000 اكس 41. ايه الاكس 41 اللي هم حروف الايه. فده بيعمل بفر اسمه ايه، بيعمل فاريبل اسمه بفر وبيحط جواه 2041. ممكن يخليهم 3000 4000، ممكن يخليهم 41 A او B او C، متفرقش. 41 هي ايه في الهكسا. وبعدين بيكونكت على كمبيوتر معين، بيكونكت على كمبيوتر وعلى البورت بتاعه، وبعدين يبتدي يبعت الترافيك بتاع الايه، بتاع البفر. فده بالظبط اللي احنا عملناه في السكريبت اللي فات، باستثناء انه في السكريبت اللي فات عملناه بكومنت، هنا هنعمله بسكريبت عشان نعدل فيه. طبعا قبل ما نبتدي نشتغل فيه انا بفضل نغير اسمه علشان يبقى عندنا دايما سكريبت اساسي هو اللي بنعدل فيه. فهنعمل واحد تاني نفس السكريبت، هنعمل نسخة تانية دي اللي هنشتغل عليها، first dot بايثون او كوبي first dot py، وهنسميه مثلا si dot py. اوكي. وبعدين هنبتدي ندخل في الايه الاس واي دوت بي واي، ونظبطها بناء على نظبطها بناء على الثغرة بتاعتي. فانتوا فاكرين ان احنا اكتشفنا او عرفنا كام كاركتر كان بيوصل ان السيستم يكراش؟ كان 5000. فهنروح هنا مكان 2000 هنكتبها 5000. الحاجة التانية اللي محتاجة تعديل هي الاي بي، هو لكن البورت هو ده بيكونكت على بورت 21، لكن احنا عايزين يكونكت على بورت 4 3 2 1. اوكي. وعلشان نتأكد انه الامور تمام هنسيب السكريبت ده ثانية واحدة. زودنا حرف واي زيادة هنا، فخلينا ان احنا ايه نعدله نو، او خليه يس ونرجع نعدله تاني. طبعا مشكلة السكريبتات انك ايه لو حطينا اي حرف او اي شيء، تقريبا دي زودناها وكده احنا تمام. كنترول اكس كنترول واي قصدي واي. قبل ما نرن السكريبت ده تعالى نفتح البرنامج ونفتح الديباجر. ادي البرنامج، وهنفتح مع الديباجر علشان
نشوف السكريبت ده هيعمل نفس وظيفة البرنامج اللي عملناه من شوية ولا مش هيعمل نفس الوظيفة. فهنفتح وهنختار من فايل زي ما انتوا فاكرين اتاتش، وهندور على البرنامج بتاعنا اللي هو سيكا بوم اهوت، واتاتش ونعمله ريليز. خلي حتى البرنامج كده على تمام عشان نبقى شايفين اللي هيحصل. وبعدين هنرن السكريبت اسمه si.py وندوس على انتر. اوكي في حاجة غلط. اوكي. زي ما قلتلكوا مشكلة السكريبتات لو انت كتبت مثلا فاصلة زيادة او شيء ما بيشتغلش، فاحنا حطينا apostrophe او الفاصلة دي ملهاش لازمة. نعمل كنترول اكس واي نران تاني. اوكي اس واي اعتقد هنا لازم نحط قوس، انا يمكن مسحته بدون مقصود. طبعا هيبقى عندك السكريبت الاصلي اللي ممكن كل شوية ان انت تقارن معاه. syntax error. اوكي خلينا نشوف السكريبت الاصلي. نانو كات اللي هو first، ان السطر الاخير واضح ان احنا مسحنا فيه حاجة. مفيش واي خالص. تمام. نانو اس اي بس من غير ما اقصد يمكن زودت حرف او مسحت حرف، ف ده صعب الامور شوية. اوكي كنترول اكس نوجع دماغنا ليه. هناخد كومنت زي ما هو النود اللي فيه المشكلة، نعمل له كوبي ونحطه في ملف النانو بتاعنا، ملف ال SI بتاعنا، علشان بيست. تمام. والمفروض كده مفيش مشكلة. تمام. بعد حروف الايه والبرنامج كراش، يعني لو ادينا له شوية ثواني كده هتلاقي انه كراش. فهو عمل بالظبط زي اللي عملناه في الفازر، انه بعد حروف متصلة لغاية لما البرنامج كراش. وتعالى نشوف حاجة بقى. احنا اتفقنا في الفيديوهات اللي قبل كده انه انا بيهمني في الكراشنج ايه، مش ان البرنامج كراش، يهمني ان انا ابص في الديباجر هنا على الحتت المهمة. فهنبص في الاي اي بي هنلاقي اتكتب جواها 41 هم حروف الايه. يبقى الحروف 5000 حرف اللي انا بعتهم عملوا اوفر رايت على الاي اي بي. هنبص كمان في الاي اس بي هنلاقي برضو اتكتب فيه زي ما انتم شايفين كل حروف ايه. فمن الواضح انه ال الاماكن المهمة في الميموري حروف الايه اللي انا بعتها وصلت لها. فدي الخطوة الأولى. عملنا سكريبت يساعدني ان انا اعرف او اتأكد انه بقدر اوصل للكريتيكال بليس في الميموري. الخطوة التانية هي ان احنا نعرف، اوكي احنا عرفنا ان الاي اي بي هو اهم جزء في الميموري، وان الاي اي بي بياخد بس 4 كاركتر. فالخطوة التانية اللي انا عايز اعملها دلوقتي ان انا اعرف ازاي اعرف او احدد اي 4 كاركتر من 5000 عملوا اوفر رايت على الاي اي بي، واي حروف ايه عملوا اوفر رايت على اس بي. بس الاي اي بي اهم يعني.
فيهمني ان احنا نعرف اي 4 كاركتر، هل هم 4 اول 4 تاني 4 تالت 4. زي ما قلت لكم ممكن في السكريبت ده ما عملنا 5000 ايه نكتب مثلا 1000 ايه بلس 1000 بي بلس 1000 سي بلس 5000 توتال، لكن متقسمين بحروف مختلفة، ونشوف الاي اي بي هيتكتب عليه ايه، ايه ولا بي ولا سي، وتاني نحدد نوع في الالف التانية، ناخد الالف التانية نقسمها. بس دي عملية زي ما قلت لكم طويلة شوية، هتاخد 8 محاولات. فاحنا هنشوف طريقة اسهل شوية علشان نقدر نميز اي بعد كام حرف او اي 4 من دول اتكتبوا اوفر الاي اي بي. ف نقفل البرنامج، طبعا البرنامج كراش، فهنقفل الديباجر. اوكي، وهنبتدي نشوف طريقة تانية في تحديد الايه حروف الاي والبي اللي اتبعتت. فالطريقة دي موجودة في الباك تراك، يبقى احنا ممكن نعملها بالطريقة الأولانية اللي شرحتها، أو ممكن تعملوها بطريقة تانية في الباك تراك. هندخل في البين تيست، في الفولدر بتاع البين تيست، بين تيست، وبعدين جوه الاكسبلويت، جوه الفريم ورك 3، جوه التولز، اوكي تولز، تاني جوه البين تيست، اكسبلويت، فريم ورك 3، اوكي ls، تولز تولز ls تولز، وجوه التولز زي ما انتم شايفين، سوري سي دي تولز الاول. جوه التولز زي ما انتم شايفين في مجموعة من الملفات. انا يهمني البرنامجين دول، هم دول اللي بيساعدوني ان انا احدد ايه اللي بيروح في الاماكن المهمة في الميموري، اللي هو باترن كرييت وباترن اوفست، هم دول اللي احنا هنستخدمهم. فببدأ اول حاجة راح اعمل نقطة كوما باترن كرييت 5000، يعني انا عايز اعمل 5000 حرف بس ما يكونش كلهم ايه، يكونوا يعني حاجات عشوائية، 1 2 3، فيروح عامل لي كرييشن ل 5000 حرف. اوكي، فهناخدهم كده من بدايتهم، نكبر الشاشة بس عشان تبقى اسهل في الرؤية. هاخدهم من البداية خالص لغاية النهاية، واحطهم في الملف بتاعي بتاع الايه السكريبت اللي انا عملته. ادي 5000، اوكي، ونعمل كوبي ونمينيمايز ده، ونروح هنا في الملف بتاعنا اللي احنا سميناه si.py، وفي الخانة بتاعت البفر هنا هحط مكان كلمة بفر، هحط العلامة دي، والعلامة دي معناها تجاهل الأمر ده اللي هي الهاش أو الشباك. وهاجي فوق هنا أكتب برضه نفس الكلمة بفر equal، وأروح فاتح apostrophe وحاطط 5000 حرف بيست وقافله. فبالتالي السكريبت دلوقتي مش هيبعت 5000 ايه، هيبعت 5000 حرف اللي احنا اخدناهم من الايه، من البرنامج بتاع باترن كرييت، واسيب الملف ده وارجع ابعته تاني، بس اروح للجهاز اللي عليه البرنامج، وهنشغل السيكا بوم مكان، وهنشغل الاميونيتي ديباجر تاني، وهنعمل لهم اسوسييت، وهنرجع نبعت الكود تاني. معلش الخطوات طويلة بس الشرح المفصل مهم، وبعد كده الأمور كلها هترتبط ببعض، وهديكوا تمرين انتوا تعملوه. ففين السيكا بوم ابلكيشن اهوت، نعمل له اتاتش ونعمل له رن، وبعدين هروح دلوقتي في الجهاز بتاعي، في الجهاز بتاع الباك تراك، وهنرن السكريبت. طبعا دلوقتي زي ما قلت لكم هيبقى 5000 بس مش حروف ايه،
هيبعت 5000 حروف مختلفة فهيتبعت والبرنامج هيكراش. بس انا هبتدي ابص يعني ماليش علاقة بالبرنامج، هبص الاول على الاي اي بي والاي اس بي ايه اللي اتكتب فيهم. فتعالوا نفتح النوت باد مع بعض عشان هنحتاجها. سوري نفتحها منين احسن. نوت باد اوكي. وتعالوا نشوف ايه اللي اتكتب جوه الاي اي بي وايه اللي اتكتب جوه الاي اس بي. نكبر بس الشاشة شوية. فاير فالاي اي بي تعالوا نشوف ايه اللي اتكتب جواها. اي اي بي 8 لا اسف دي 3 8 3 8 6 8 6 9 4 1 3 7 9 4 3 7 ده الاي اي بي. اي اي بي الاي اس بي اللي اتكتب جواه هناخد اول حروف، اول 4 حروف بس. اي اس بي ايه اللي اتكتب جواها؟ اللي اتكتب جواها كابيتال ايه، طبعا هو كيس سنسيتيف خدوا بالكم، فكابيتال ايه وبعدين اي وبعدين كابيتال ايه وبعدين 9. ممتاز. فكده انا حددت من الحاجات العشوائية اللي انا بعتها ايه اللي اتكتب في ايه وايه اللي اتكتب في اسف في الاي اي بي وايه اللي اتكتب في الاي اس بي. فخلينا بس نكبر كده الخط شوية لأنه هنحتاج نعمل شوية عمليات حسابية وهنحتاج النوت تبقى قدامنا وندوس على اوكي. فبناء على الكلام ده هروح في الباك تراك في الشاشة اللي أنا عملت فيها الايه الباترن كريت واستخدم الكومنت التاني اللي كان اسمه باترن اوفست. اوكي. واحط اول حاجة الاي اي بي. باترن اوفست معناها في ال5000 اللي انت بعتهم دول ايه بعد كام حرف في الجزء اللي احنا عايزينه ده. ف تاني فهنعمل باترن اوفست وبعدين نكتب الايه اول حاجة اللي جوه الاي اي بي اللي هو كان 3 8. نظهر قفلنا النوت باد من غير عمد مش مشكلة. فتحنا جوه البلان 3 8 6 9 4 1 6 9 4 1 و 9 6 9 4 1 3 7 3 7. اوكي. باترن اوفست بعد 1034 بعد 1034 أنا شاك في الرقم ده. خلينا نتأكد تاني. محتاجين نفتح الويندوز ماشين. بص تاني على اي بي
طيب شوية الخط، كنترول بلس ونرجع تاني. اي بي 38694، 38694. اوكي، 38694. وبعدين لأنه في حال الرقم لحد ما مش الطبيعي، لأن أنا جربت الأتاك ده قبل ما أسجله اداني رقم تاني، فأنا I have to test ال IP كويس. 38694 137. اوكي، 137 ونشوف. تمام كده، أنا كنت كاتب رقم غلط، 263. يبقى معنى كده إنه 263. يعني إيه 263؟ الرقم ده بيمثل إيه؟ الرقم ده بيقول إنه بعد 263 حرف بنبعتهم، الأربع حروف اللي تليهم بيتكتبوا جوه ال EIP. يبقى هنروح هنا نكتب إنه الرقم الأولاني بعد ما جبنا ال EIP 263، فيبقى هنا 263. أي حاجة بعد ال 263 أو الأربعة كاركتر اللي بعد ال 263 هيتكتبوا أوفر ال EIP. وبعدين هنعمل نفس الموضوع لل ESP. احنا قلنا كان كابيتال A I كابيتال A 9، كابيتال A I، تعالى نتأكد تاني. كابيتال A كابيتال A سمول I كابيتال A 9، بس نتأكد تاني برضه. هنشوف في الويندوز ماشين ال ESP جواها ايه. كابيتال A كابيتال A I 9 ايه، سوري. اوكي، يبقى هنروح في الماشين بتاعتنا ونسيرش على كابيتال A I 9 زي كابيتال A 9 كابيتال A. فيقول لي إن هي بعد 267. يبقى بعد 263 أي حاجة بتكتبها هتتكتب جوه الأوفر ال EIP، وبعد 267 كل اللي بيتبعت في ال ESP. ده أهم حاجة عندنا في الحقيقة، يعني هو دي الجزء اللي بياخد مننا مجهود. بعد كده كل اللي هنعمله هيبقى بسيط، بس أنا عايز أتأكد من الأرقام دي، فهرجع للسكريبت بتاعي وأحط الأرقام بناء على الكلام ده وأشوف إيه اللي هيتم. هنرجع في السكريبت بتاع SI وابتدي أظبط ال 5000 دي أقسمها. فهعمل الأول هنا 263، يعني أول حاجة بعتها 263 زن بلس أربع حروف بي. بالكوا ال A وال B كل ده هيتبدل ب payload بعد كده، إنما هنعمل أربع حروف بي. ممكن نكتبهم إكس 42 في 4 أو إكس 42 إكس 42 إكس 42 إكس 42. طبعا زي ما اتفقنا إن ال A إكس 41 وال B 42 وال C 43 وهكذا. 2 3 4 ممتاز. وبعدين يتبقى كام؟ لأنه لازم التوتال اللي يتبعت يكون كام؟ 5000. فكام يتبقى من الرقم ده؟ تعالى نفتح الكالكوليتر لأن برضه هنحتاجها. فإحنا عندنا 5000 ماينس 263 ماينس 4، المتبقي إحنا بعته كسي. 3 ماينس 4
263 ماينس 4 يبقى 4733. اللي فاضل هنا هيبقى بلس، نخليه سي مثلا، زي ما قلت لك اختار أي حروف تعجبك لأن بعد كده كل ده هيتبدل. نخليها إكس 43 ونقفل ملتبلاي 4733. وبناء عليه هم 5000 بس أنا قسمتهم. وإيه الهدف؟ الهدف إن أنا أتأكد لو الحسابات اللي أنا عملتها مظبوطة، إنه لما أبعت البيلود ده دلوقتي أو أبعت السكريبت ده جوه الإي أي بي هيتكتب حروف بي بس، يبقى أنا عرفت إزاي أبعت حاجة بالظبط للإي أي بي وبالظبط للإي إس بي. بعد كده هشيل الكلام ده وأحط بقى إيه كود ينفع يتنفذ. خلينا نسيف ونجرب ونشوف إيه اللي هيحصل. فهنفتح الويندوز وهقفل تاني. وانا ممكن اعمل ريستارت للاتنين مع بعض، بس انا فاضل كل شويه اعملها مانيولي علشان يعني نكررها كتير فتثبت في ذهنكم يعني. ادي اليونيتي ديباجر، وبعدين هنعمل من فايل اتاتش وهنشوف سيكا بوم ده. سيكا بوم اهوت اخر واحد اتاتش. متنسوش ان احنا ايه نشغل اوكي عشان هو بيعمل له فريزنج. وهبعت دلوقتي السكريبت بتاعي وهنشوف اللي هيبعت. اتبعت والسيستم كراش، لكن زي ما قلت لكم انا كل اللي بعمله بظبط السكريبت بتاعي انه يديني نتائج في الاماكن اللي عايزها. طيب لو بصينا في غلطنا في حاجة صغيرة، ان احنا مشيلناش السكريبت القديم، يعني اللاين اللي احنا بعتنا فيه البفر ده مشيلناهوش، فنشيله نعمله. فده كان احنا ظبطناه بس لسه جنبه العلامة دي فمتنفذش. فأنا هنحط الايه الهاش قبليها، ممكن تمسحه بس خليني دلوقتي نحط قبليها نحط ده البفر، نحط قبليه هاش. هيريجو نسيبه كنترول اكس واي ونرجع نشغل البرنامج والسيكا بوم زي ما متعودين. ادي السيكا بوم ابلكيشن وادي الاميونيتي ديباجر. وانا عمال افكركم ان احنا بنعمله ده علشان نظبط السكريبت ال 5000 دول، اعرف مين فيهم بيروح للاي اي بي ومين فيهم بيروح للاي اس بي. اتاتش وهنشوف الايه السيكا بوم. هيريجو اتاتش وهنعمل ريليزنج و نران السكريبت ونشوف اللي هيحصل. فهنران السكريبت ممتاز، وهنروح في الويندوز وهنلاحظ ممتاز انه في الاي اي بي اللي اتكتب 42 اللي هم ال 42 اللي انا حطيتهم في السكريبت. يبقى معنى كده اول 263 يروح في اي مكان ما يفرقوش معايا، لكن الاربعه اللي بعديهم دول مهمين جدا بالنسبه لي لان دول اللي بيتكتبوا في الاي اي بي. وبعدين لو بصينا على الاي اس بي هنلاقي ان هي بتاخد كل حروف الايه السي. وبكده احنا ظبطنا السكريبت بتاعنا بالنسبه للبرنامج ده المصاب بالبفر اوفر فلو، وعرفنا ايه اللي بيتبعت للاي اي بي وايه اللي بيتبعت بالاي اس بي. يتبقى ان احنا نشيل الحروف الاي والبي والسي ونحط مكانهم حاجه تتنفذ وتديني اقدر كومبرومايز الكمبيوتر منها. في الفيديو الجاي هنشوف بقى ازاي نقدر نغير الكلام ده ونحط